عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة، وهي غرزة الواي. طبعا بالنسبة لبعضكم أكيد يعرفها، لكن اللي لسه ما يعرفهاش إحنا لسه بنشرحها أهو لأول مرة. غرزة الواي هشرحها بشكلين. الشكل الأساسي طبعا أنا على شكل حرف الواي زي ما إحنا شايفين، والشكل التاني اللي هي بتكون مقلوبة، يعني الواي بتاعتي بتكون لتحت، الفتحتين اللي هما الاتنين عمود دول بيكونوا لتحت. غرزة سهلة وبسيطة بس محتاجة مني شوية تركيز. أول حاجة هبدأ أعملها هشتغل 9 من الغرز وكمان معاهم 4. ليه الأربعة؟ الأربعة دول ارتفاع غرزة عمود بلفتين. طب ليه رمض عمود بلفتين؟ هنشوف دلوقتي ليه عمود بلفتين. أول حاجة بعملها طبعا إن أنا بسيب مسافة من الخيط، بلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل دوت، وبحط إيدي على الحلقة وبدخل فيها ألف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط القصير هشده وهقفل عقدة بداية. اتفقنا هنشتغل 9 و4 يعني 13 سلسلة. يعني في البداية طبعا بيكون عندي عدد فردي مش عدد زوجي من الغرز، لازم يكون عدد فردي. وبعد كده برتفع ارتفاع الغرزة بتاعتي اللي هي 4 سلاسل. هرتفع طبعا 13 سلسلة. بلف الخيط بيكون معايا حلقة على الهواء، ألف الخيط وأخرج منها. أدي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. نركز بقى في المرحلة اللي جاية كده معانا مع بعض. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. أنا دلوقتي عندي وهرسمها لكم هي لوحدها، نفسرها شوية. طيب شايفين حرف الواي هنا اهو، اهو الشكل ده. طيب أنا عشان أطبقه على الخيط أو على بالخيط والإبرة على قطعة أنا بطبقها، هشتغل ازاي على السلاسل؟ أول حاجة هنفصصها شوية. يعني عندنا حرف الواي بيكون جاي كده في البداية ونازل لتحت، اوكي. يبقى انا عندي اهي الجزئية دي هتكون مع بعضها، في فوق شرطة وتحت شرطة. اذا ده عمود يعني كده، اذا ده عمود ب2 لفة. ارتفاع العمود ب2 لفة كام؟ 4 سلسلة. يبقى عندي الجزء الاولاني من الغرزة عمود ب2 لفة. ممكن يجيب لك على فكرة هنا شرطتين وهنا شرطتين، هنا شرطتين وهنا شرطة. يبقى هتشتغل العمود بتاعك على الأساس ده. أنا جاب لي هنا شرطة وهنا شرطة، يبقى دوت عمود بلفتين. عدد الشرط الموجودة عندي بشوف هو عمود بقد ايه. وهقول لكم دلوقتي تعرفوا تشتغلوا مثلا لو هنا قال شرطتين وهنا شرطة، شرطتين وشرطتين، 3 شروط وشرطة، هقول لكم تعملوها ازاي. وبعد كده هنكمل العمود الأخير اللي هو ده بالشكل ده. كلهم طبعا بيكونوا غرزة واحدة من تحت، اوكي. يبقى احنا زي ما حددناها في الاول اهو، حتى هنعرضها شوية نخلي شكلها واضح شوية اهو. الجزئية دي بتكون الاول لوحدها وبعد كده بنعمل الجزئية دي. طيب تعالوا بقى نطبق عملي. بعد طبعا ما اشتغلت ال 13 سلسلة، انا هسيب طبعا سلاسل الارتفاع عندي، ادي 1 2 3 4، وهسيب كمان من تحت ايه 2، يعني 6. 1 2 3 4 دول سلاسل الارتفاع، و1 2 مسافة هسيبهم برضه. هلف الخيط بقى عندي ايه مرتين، ان هو كده مديني شرطة فوق شرطة تحت، يعني عمود بلفتين. ادي لفة وادي لفة. هدخل في الفراغ اللي هو رقم 7 وهشتغل، هدخل فيه والف الخيط واخرج منه. اصبح معايا كام حلقة؟ الحلقة الاساسية واللفتين اللي لفيناهم والحلقة ايه اللي احنا خرجنا بيها دلوقتي. يبقى 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين، 1 2 بقى معانا 3. هلف الخيط واخرج من 2 بالشكل ده اهو، بقى معايا كام؟ 2. هلف الخيط واخرج من 2. طيب هل كده انا خلصت الغرزة بتاعتي؟ لا، انا الغرزة بتاعتي اهي شكل الواي وفي سلسلة في النص. طيب انا كده عملت العمود بلفتين، عايزة اعمل السلسلة واروح اعمل العمود بايه؟ بلفة. هلف سلسلة بالشكل ده فراغ، والف الخيط على الابرة مرة واحدة، لاني بقى هشتغل فين؟ في نص العمود اللي هو بلفتين ده. هروح شايفين الحلقة دي اللي هي بتاعت اللفة التانية اهي، اللفة اللي في قلب العمود نفسه، العمود اهو. دي اللفة التانية بتاعتي اهي، اول لفة من تحت. هلف الخيط واخرج منها، اصبح معايا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج منهم 1، والف الخيط واخرج من 2 يبقى 2. ادينا كده عملنا ايه؟
شكل حرف الواي. تاني نكرر، بروح لفين بقى بعد كده؟ هلف الخيط مرتين، ادي 1 2، هسيب مسافة من تحت سلسلتين واروح لرقم 3 وهعمل تاني بقى حرف الواي تاني. هسيب 1 2 ورقم 3 واروح اشتغل فيه. هدخل اشتغل عمود بلفتين كامل كده، 1 2 3. عفوا سامحوني كنت شرقت. بعد ما خلصت العمود بلفتين المفروض ان انا اكمل بقى ايه اللي فوق ده اهو. اللي فوق ده عليه كام شرطة؟ عليه شرطة، يعني معنى كده ان هو عمود بلفة واحد. هلف الخيط على الابرة واعمل سلسلة مسافة والف الخيط على الابرة واروح لفين؟ شايفين اللفة دي الاولى ودي اللفة التانية، المسافة اللي هي بتاعت اللفة الاولى والتانية اهي في النص اهي، شايفين كده؟ دي لفة ودي لفة بالعرض اهو. هدخل في نص العمود بلفتين والف الخيط واخرج واكمل العمود بلفة بتاعي اهو. اعتقد كده باينة جدا وواضحة شكل حرف الواي. تاني، انا ما باخدش مسافات ما بين الغرزة والغرزة. هلف الخيط مرتين وهدخل اسيب 1 2 واخر غرزة اهي هدخل فيها، الف الخيط واخرج اكمل غرزتي لغاية النهاية اللي هي بلفتين. ادي 1، خرجت من لفتين كمان، ادي 2، خرجت من لفتين كمان يبقى 3. هنعمل سلسلة مسافة والف الخيط مرة واحدة بس، وهاجي في نص العمود بلفتين في الجنب كده اهو. انا من الجنب اهو هدخل في الحلقتين دول واعمل عمود بلفة واحد بالشكل ده اهو. اصبح كده انا معايا شكل حرف الواي او غرزة الواي. رجعت لكم تاني، احنا طبعا شفنا شكل الغرزة لو هي شرطة من فوق وشرطة من تحت يعني 2. طب تعالوا بقى لوج الغرزة بتاعتي، جابها لي كده اهي. وزي ما انتم شايفين انا يعني اتكيت على الرسمة بالشكل ده اهو عشان تبقوا فاهمين ان دايما الجزء الاول من الغرزة بيكون مع بعضه وبعد كده بنكمل الجزء الاخير. طيب تعالوا لو قال لي دلوقتي عايز من فوق شرطتين ومن تحت شرطة، وطبعا فوق بيبقى زي فوق هنا شرطتين يبقى اكيد هنا شرطتين، او قال لي فوق شرطتين وتحت شرطتين. اوكي، هنعرف نعمل طبعا فوق زي ما اتفقنا، هنعرف نعمل شكل الواي بالشكل ده. طب تعالى نجرب الاول شرطتين فوق وشرطة تحت، وبعد كده نجرب شرطتين وشرطتين. شرطتين فوق وشرطة تحت يعني كام لفة؟ يعني 3 شرط، يعني 3 لفات. اذا 1 2 3، واروح للغرزة بتاعتي الف الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين. العمود اللي طبعا بيكون في البداية اللي هو طبعا سواء بقى بلفتين او ب3 او ب4 بنخلصه لاخره. بعد كده هاخد مسافة سلسلة زي ما احنا شايفين، وهروح اشتغل، خليهم سلسلتين عشان نوضح الغرزة اكتر. وهروح اشتغل ايه؟ عمود بلفتين. ادي 1 2 اللي هو طبعا الجزء اللي فوق. هنا عندي طبعا عايز اللفة الاولى اهي، فوقيها بالظبط هدخل واشغل العمود بلفتين بتاعي. ادي 1 2 3. يبقى انا كده عملت الواي. طبعا هي اكبر من دي بكتير وواضحة كمان اكتر. الواي في فوق لفتين اهم، 1 2، وعندي في تحت لفة واحدة، 1 2 ولفة واحدة من تحت. كده لو انا مشيتها زي ما هو قال كده، لفتين من فوق ولفة من تحت. تعالوا طب نشوف لو هي لفتين من فوق ولفتين من تحت. ودي طبعا اشتغلناها في شال الفراشات، انتوا فاكرين اكيد. هلف 1 2 3 4. طب ليه 4؟ مش شرطتين فوق وشرطتين تحت، اذا 4. وادخل غرزتي واشتغلها للاخر كاملة حتى انتهي من الغرزة بتاعت العمود ب4 لفات وسلسلتين مسافة وشرط ولفتين اللي هي الشرطتين. طيب هنا بقى هنعمل ايه؟ هشتغل فوق الحلقة الاولى؟ لا، اللفة الاولى لا، هشتغل فوق اللفة التانية. طب ليه يا رندا؟ عشان خاطر انا عايزة بس طبعا ناخد الحلقتين مع بعض اللي في نص العمود. اشتغل يكون عندي لفتين فوق ولفتين تحت. شايفين ادي 1 2 1 2 1 2 1 2 اهي كده. طولت من تحت برضك، هنا 2 وهنا 2، هي بقت تحت اطول. يبقى احنا عرفنا كده شكل الواي بشكلها الطبيعي طبعا من فوق. لو اشتغلناها على اي حالة من الحالات، انا خلي دي كمان مقفولة اهي زي ما انتوا، مش هفكها لكم بالشكل ده.
شكلها واضح. طيب تعالوا بقى نعمل لو حرف الواي مقلوب. مقلوب هشتغله على 15. نعد طيب مع بعض 15 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. عفوا، انا اشتغلت ال 15 سلسلة وعدهم تاني: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. دلوقتي معانا 15 سلسلة. دلوقتي الغرزة بتاعتي احنا هنسيب قبلها كام؟ 1 2 3 4 5 6. طب ليه 6؟ 4 منهم ارتفاع العمود بلفتين وسلسلتين مسافة، طبعا عشان الشغل بتاعنا اللي هي طبعا بيكونوا من فوق. المفروض السلسلتين وبيكونوا من فوق من قبل كل غرزة، اللي هي طبعا بيكون في المكان ده. غرزتي زي ما انتوا شايفين بقسمها زي ما قسمتها فوق. باخد الجزء الاولاني منها كله وبعد كده الجزء التاني بكمله عليه. الجزء الاولاني عندي هنا بالشكل ده، عندي شرطة فوق وشرطة تحت زي ما اتفقنا. يقول لي شرطة فوق شرطة تحت شرطتين. لو اللي تحت الضلعين اللي تحت دايما يكونوا زي بعض، زي فوق بردك الضلعين اللي فوق زي بعض. لو قال لي هنا شرطة يبقى دي شرطة بديهيا كده على طول من غير ما افكر، دي هنا شرطة. لو قال لي تحت شرطتين يبقى دي كمان شرطتين، وهكذا. دلوقتي نشتغل ونقول بسم الله. بعد 15 سلسلة هلف الخيط مرتين. ليه بتلف مرتين؟ عشان خاطر طبعا ايه الشكل الموضح قدامي زي ما احنا شايفين، في شرطة من فوق وشرطة من تحت، اذا هما شرطتين يعني حلقتين. لفيت مرتين، هنسيب 1 2 3 1 2 3 4 5 6. رقم 7 هدخل. انا معايا كده كام حلقة؟ 1 2 1 الاساسية والاتنين اللي احنا لفيناهم. الف الخيط واخرج بقى معانا كام؟ 1 2 3 4. الاساسية دي مش هحسبها دلوقتي خالص، خلينا دلوقتي في دول 1 2 3. هلف الخيط واخرج من حلقتين وهسيب الحلقتين دول مش هخرج منهم. طيب هتخرجي منهم امتى؟ هقول لكم بعد كده. هلف الخيط مرة واحدة بقى مش مرتين المرة دي. ليه يا رندا مرة واحدة؟ لان طبعا انا عندي اللي تحت ده لفة تحت ولفة تحت، يعني ايه عمود بلفة واحد بس. هسيب سلسلة اللي هي السلسلة المسافة دي واروح للي بعدها ادخل والف الخيط واخرج. معايا كام؟ معايا الحلقتين دول والحلقتين اللي احنا سيبناهم. هلف الخيط واخرج من الحلقتين دول بقى معايا كام؟ 1 2 3. الف الخيط واخرج من 2، اتبقى 2. الف الخيط واخرج من 2، اتبقى 2. الف الخيط واخرج منه. شايفين طبعا السلسلتين اللي احنا اخدناهم دول مسافة، والاربعة الارتفاع. بنكمل بناخد مسافة سلسلتين 1 2 زي ما اتفقنا قبل الغرزة. طبعا بيكون في مسافة سلسلتين. هلف الخيط مرتين على الإبرة. ليه؟ شرطتين، شرطة فوق شرطة تحت، يعني عمود بلفتين. مش هسيب من تحت مسافات. طبعا في بداية الغرزة المسافة بتكون في وسط الغرزة. طبعا اشتغلت هنا هروح للي بعديها على طول. ألف الخيط وأخرج. معايا 3 حلقات بالإضافة للأساسية. هلف الخيط وأخرج من حلقتين وهسيب حلقتين مع الأساسية. هلف الخيط مرة واحدة وهسيب سلسلة من تحت واروح للي بعدها ادخل والف الخيط واخرج. معايا الحلقتين دول والحلقتين بتوع الجزء الاولاني. هلف الخيط واخرج من حلقتين بالشكل ده. الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين زي ما احنا شايفين اهو. وممكن اعمل حاجة تانية. هلف مرتين وهدخل غرزتي. الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واسيب حلقتين. هسيب مسافة وطبعا اللي هي سلسلة واروح للي بعدها. بعد ما لفيت الخيط اخرج من حلقتين. وكده ممكن اعمل ايه بقى هنا؟ بدل ما اخرج من حلقتين وارجع اخرج من حلقتين وارجع اخرج من حلقتين، ممكن الف الخيط واخرج من ال3 حلقات وارجع اخرج من الحلقتين. اوكي، بس طبعا هي الاصح، يعني انا بقول لكم اكتر من شكل نخرج بيه. الاصح ان احنا ايه؟ بنلف مرتين وادخل على طول في الغرزة اللي بعدها. هلف الخيط واخرج، اخرج من حلقتين واسيب 2. الف الشغل، الف الحلقة على الابرة، هسيب سلسلة مسافة واروح للي بعدها. الف الخيط واخرج. اصبح معايا 4 حلقات. اخرج من 2 والف الخيط واخرج من 2 والف الخيط واخرج من 2 والف الخيط واخرج من 2. هكذا تاني هرجع اعمل سلسلتين لفتين. كده معانا الحلقة الاساسية ولفتين اللي هما كده 3 حلقات. هدخل على طول في الغرزة اللي السلسلة اللي بعد اللي احنا اشتغلنا فيها. هلف الخيط واخرج. معايا كده ايه؟ الحلقة الأساسية و3 حلقات بعديها. ألف الخيط واخرج من حلقتين واسيب حلقتين. نلف الخيط على الإبرة
واسيب سلسلة واروح للاخيرة اهي، هدخل فيها الف الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين، وبعد كده اخرج من الحلقتين بتوعي مرة واحدة. بالشكل ده بتكون شكل حرف الواي مقلوبة. يبقى احنا كده عندنا شكل حرف الواي مقلوبة، عندنا شكل حرف الواي معدولة. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة. اتمنى يا رب ان هو ينول اعجابكم. دي غرزة جديدة، اتمنى تكون شرحتها بطريقة مبسطة، واتمنى كمان الفيديو ينول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من